الفريق، وحوار هيكون مطول اكيد عن الفريق والكره الطايره في مصر في التوقيت الحالي. سؤال الحلقه النهارده هو بقى مين افضل لاعب كره طايره في تاريخ مصر، مرتبط ان شاء الله بضيوفنا اللي هيكونوا معانا النهارده. السؤال هيكون موجود على مواقع التواصل الاجتماعي الخاصه بقناه اون تايم سبورتس على السوشيال ميديا فيسبوك وتويتر، وخلونا كده ناخد بعض ردود الافعال من على مواقع التواصل الاجتماعي. نبدأ مع ياسر سعد واللي قال لو في التاريخ فطبعا حمدي الصافي. عبده كامل قال أحمد صلاح طبعا هو أفضل لاعب في تاريخ مصر. عوض شرابي قال وأحمد صلاح وأحمد العشري وأحمد سعيد. باسم أحمد قال حمدي الصافي قديما وحاليا أحمد صلاح. عبد السيد قال افضل لاعب في تاريخ مصر هو احمد صلاح ميسي ومع تحياتي ليكم. محمد منو قال احمد صلاح لاعب النادي الاهلي.